السلام عليكم. اليوم غندويو على les portes logiques. يعني عندنا بزاف les portes logiques. كاينه la porte oui، واخا ما كنتستعملش هي بزاف. la porte oui يعني كتكون على هذا الشكل هكا، كتكون l'entrée هي A و la sortie هي نفسها هي A، مزيان. ولا كدير على هذا الشكل الاخر على شكل carré، كتكتب فيها ال un. كاينه non، كاين la porte non، يعني كتكون هي شكل تاني مثلث، وكيكون كتكون نقطة في قدام هذاك المثلث، يعني على هذا الشكل هكا. وشنا هي سميتو ديالها؟ يعني كدير ديما العكس ديال الحاجة اللي كانت ديال l'entrée ديالها. مثلا l'entrée كانت هي واحد، العكس ديالها غيولي zéro، يعني خص la sortie تولي zéro، حيت كنديرو هاد la porte non، يعني كتولي la sortie هي zéro. مثلا درنا A، يعني la sortie ديالها هي A barre، مزيان. وكاينه على هاد الشكل الاخر، يعني كتستعمل بهكا ولا بهاد الطريقه، يعني شكل مثلث ولا شكل مربع وفيه نقطة ومكتوب فيه un في الوسط. وكاينه la porte AND ولا la porte ET، كتسمى ب la porte ET. يعني هي هذه دابا، يعني الرمز ديالها كيترسم على هذا الشكل هكا. هادي بدا يعني ب deux portes، يعني porte A et B، مزيان. يعني على الاقل خصهم يكونوا هما deux portes، يعني تكون A B. الا بغينا نستعملوها نيت بالنسبة ل A، يعني نستعملوها غير A، يعني على شكل يعني واحد ال une porte، يعني ممكن نستعملوها وغتعطينا كبحال oui، يعني غنزيدو ما بين A و B وغنديرو غير A وغتعطينا في la sortie هي نيت A، مزيان. دابا يعني هادي بالنسبة la porte ET، وكترسم على هذا الشكل ولا هذا الشكل الاخر، يعني carré، شكل carré ومكتوبه فيها ال AND، يعني ال AND. يعني كاينه la porte OR، la porte OR ولا la porte OU، يعني كاينه على هذا الشكل هذا، يعني كترسم على هذا الشكل هذا. وبالنسبة نسيت ما قلتش لكم، بالنسبة la porte ET، يعني la somme، بالنسبة la porte ET راه يعني حيت كنديروا l'entrée A و B، يعني la sortie شنو غتكون؟ هي A fois B، مزيان. يعني هي A fois B، يعني حيت l'entrée غتكون A B، A و B، la sortie غتكون A مضروبة في B. يعني مثلا الا كانت A هي zéro و B هي واحد، يعني la sortie هي واحد مضروبة في zéro، هي شحال؟ هي zéro، مزيان. دابا نمشيو ننتقلوا la porte OU، يعني اللي كترسم على هذا الشكل هذا، وكاين على الاقل حتى هي، يعني على الاقل خص يكونوا deux، يعني deux portes في l'entrée، يعني يكونوا deux entrées، يعني كيكون A و B مثلا. هي شنو كدير؟ هي كدير la somme. هذه كدير لينا هاد la porte OU، كدير لينا la somme، يعني الا دخلت لينا A ودخلت لينا B، la sortie شنو تولي؟ A plus B. مثلا دخل لينا ال A هي الواحد وال B هي zéro، يعني دخلت لنا A هي واحد و B هي zéro، يعني A يعني واحد زائد zéro شحال؟ هي واحد، يعني la sortie شحال تولي؟ هي يساوي واحد. وكيترمز ثاني على هاد الشكل الاخر. كاينه la porte non OU، non OU ou bien NOR، كتسمى NOR ou bien non OU، وكترسم على هذا الشكل هذا. هي يعني هي ال barre ديال ال OU، يعني داكشي اللي خرج لك في ال OU، داكشي اللي خرج لك في ال OU هي ال barre ديالها. يعني ها هي ال A و B ديالنا، la sortie شنو تولي؟ هي A plus B tout barre، يعني كلشي barre، يعني هي العكس ديال OU، يعني ندير ليها ال barre. Non ET، non ET اولا NAND، يعني كاين كتكون على هذا الشكل هذا، و la sortie ديالها يعني كتكون A و B، و la sortie ديالها هي A B barre، يعني هي العكس ديال ET، يعني ET barre، بحال قلتي هي ET barre، يعني non ET هي ET barre، مزيان. كاينه OU exclusif ou bien XOR، يعني مثلا هي كاين حتى هي على هذا الشكل هذا، وكتعطينا بالنسبة ل A B، A B ديالها في la sortie اشنو غتعطينا؟ c'est A plus، يعني هاد plus هادي B، يعني اشنو كتساوي هاد A plus هادي؟ يعني كتساوي A fois B barre plus B fois A barre.